شارك معكم تجربه ال unboxing ديال iPhone Pro Max. يا ربي نكون كنحلم. لا ان شاء الله غيكون باقي مزيان. اول حله voilà. المهم هذا اللون جديد ديالو صحراوي، والشاشه ولات كبر من 15. ومن الحوايج اللي يخليوك تشري هذا الايفون جديد هو يكون عزيز عليك التصوير، على قبل العدسات بهم 48 ميجا بكسل، وليتي تقدر تصور 4K 120 frames per second. اهم حاجة البطونه الجديدة سميتها camera control، ب click وحده كتفتح الكاميرا، وب click وحده كتاخذ تصويره، وإلا بقيتي بارك عليها كتصور فيديو، وكتخليك تتحكم حتى في الاعدادات ديال الكاميرا بحال ال zoom والاضاءة والبورتري. درت ليه البوشيطه دابا على قبل طيحته زوج مرات قبل ما نخسرو. بصراحة تليفون جميل. سلام.